دي كانت واقعه سودا اجمد يد جمال زقاد يا سايد. بس شكرا الحلقه دي خلصت. انا سامع ان في بنات حلوه هنا، اما بص كده. ايوه فعلا. لا ده انا عايز اشوف على الطبيعه بقى. زينب وقت صدقها زينب ضربها. يا حاج يا حاج استنى يا حاج يا حاج، بقول لك النمره اللي ورا مالها يا ابني ما بتردش. وسع يا استاذ الحطب هيخبطك. وسع يخرب بيت امك وسع. انت حر بقى البس. اما انا قلت لك وسع يا اللي تلتهب، انت ما سمعتش الكلام. الحقوني. يا راجل ده بقت حاجه تعرف، كل يوم شغل شغل شغل. ده انا عرفت. لا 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 خد يخرب بيت امك. يلا يا حوده ها شخ ها شخ وانا همسك. يلا يلا بس اوعى تعمل حاجه هذا غير الشخاخ. يلا ها ها احزق احزق يلا احزق يا اللي تلتهب. انا ماسكه اهو. اف بقى انا بقول لك شخ تفس. اتفرجوا بقى يا ولاد على شويه السمك والجمال والحول واكسي. خدي بس يا ام فاروق ما تخافيش، ده انا بهزر معاك عو. يا اللي تلتهب ابعد عني، ده انا بخاف يا ولد. يا اللي ابعد حد يحوش الجوانتي ابن الجوانتي دي. بصوا بقى يا ولاد، جبت لكم حته بنطلون من عند عمكم صابر المكواجي. بنطلون مفيش منه في مصر ابدا. ايه ده بنطلون ده ولا مرشحه يا اللي تلتهب انت. يا اسطى ما تطلع يلا يا اسطى عشان اتاخرنا. ايه ده؟ هي الناس دي بتضحك ليه؟ احنا مش في طياره ولا ايه؟ الواحد يخش يجيب ازازه ميه لحسن الجو حرق فلوس؟ ما اقعد عليها. حد خد باله من حاجه؟ محدش خد باله، محدش اتكلم. انا كان في جيبي فلوس راحت فين؟ ايه ده؟ تعبت على الفلوس؟ مفكرني مش هعرف؟ ده انا قاعد افضل قاعد بقى لحد بكره. اقول لك على حاجه، انا هبات هنا. قومي يا هلا قومي عشان امشي. ما انا مش هحلك. مش هحلك. خليك ده انا هنام. بص هجيب لك بطانيه وهنام يا حلت امك. ايوه تعالي بقى. لا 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 خش تعالي كده تعالي كده. انت بتعمل ايه اللي تلتهي بنتي؟ انت بقى كل يوم تضربيني ها، وكل شويه عماله ترازي فيا وانا ساكت. لكن انا لما بخطط اصبري عليا اصبري عليا. انت خدت حاجه من الدنيا؟ لا. طب خدي. يا سلام يا دي اسماعيل، الواحد حاسس ان هو ما بتلاقيش خالص. انا بقالي سنه ما استحميتش ولا ايه؟ ايه دي؟ انا حاسس ان انا في مصر. حاسس ان انا في مصر. شكرا يا حاج على النسكافيه. اغسلي بقى انت الكوبايه بقى ها اغسليها. ارجعي يا بت. حاضر يا ماما هرجع، انا عارفه اللي هيتعمل فيا. وادي يا احمدين شوف امك بقى لما بتتراوش. نشوف. يخرب بيت امك ما تشوف. صب يا ناصر صب ولا يهمك. بس بص انا عايزك تملاها الاخر، بس اهم حاجه اوعى تغرقني ها. اوعى ها يخرب بيت امك. اله تلتهب غرقتني. ايه ده بورسلين ده ولا ايه؟ ده بلاط ده ولا خشب ولا ايه؟ الناس الاغنياء بتركب حاجات حلوه. يا ولاد اللعيبه بتعملوهم انت، انا مش عارف بتجيبوا الفلوس دي منين. ايه ده البتاع ده اتخلع ليه؟ انا لا اركب يا غاده يا غاده. يا نهار اسود يا نهار. خلاص كده ضحكنا وهزرنا شويه. بص بقى يا صاحبي، سايب لك تطبيق في الكومنتات، لما بتخش على التطبيق ده وتسمع عليه فيديوهات او اعلانات بيكسبك فلوس، وممكن تعمل لك في اليوم من 15 دولار لحد 100 دولار وانت طالع، وانت وشطارتك ومجهودك بقى. وبالنسبه لسحب فلوسك هتسحبها عن طريق اي محفظه الكترونيه فودافون كاش او ايا كان. والحمد لله البرنامج ما فيهوش اي محرمات. حمله وادعي لاخوك. سلام عليكم.